ياسر وماريا بحبوا يفاجئوا دهب وألماس بأحلى مجموعة هدايا إلهم. غمضوا عيونكم، غمضوا غمضوا غمضوا، 1 2 3 ترارارا. وبعدين بنحط هالهدايا بقلب شنطاية السفر ونبعتهم لعندهم. وشو يلي صار معنا بالمطار وخلى ياسر كتير يبكي. اللي ما حط like يحط like لنشوف الهدية الكبيرة. انت شو بتتوقعي؟ لا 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 لا، زعلت زعلت زعلت، لا لا لا. بس يا ترى شو يلي خلى الموسى تزعل؟ أمي لا تزعلي. حطوا like وكملوا الفيديو لحتى تشوفوا شو هي الشغلات الغريبة اللي صارت معنا بهذا الفيديو. لك يسورة وماريا ليش هون قاعدين لحالكم؟ ياسر كأنك زعلان، شو بك ماما؟ بدنا نسافر على تركيا نشوف دهب والماس. يا عمري أنا معاها. يا عمري ياسر وماريا زعلانين لأنه تيتا بدها تسافر لعند دهب وألماس. أنا كثير بحبها. يا عمري ياسر وماريا كثير متعودين على تيتا. يا روحي ياسر وماريا كثير متعلقين بتيتا. كثير رح اشتاق لها، رح تضل كثير دايما بتضل. يسورة ما بعرف، يمكن بقيان يعني بقيان 15 يوم للعيد، ويمكن تيتا تضل بعد العيد عندهم. يسورة انت مشتاق لذهب والماس؟ ايه مشتاق لهم كمان. ياسر وماريا عاشوا مع ذهب والماس تقريبا يعني كثير وقت طويل، لانه ضل ياسر طول حياته من وقت ما كان صغير 7 سنين وهو دائما عايشين مع ذهب والماس، وهن بكل روحاتنا معهم وجياتنا معهم وسهراتنا معهم وكل اوقاتنا. مشان هيك ياسر وماريا كثير زعلانين انه هن يعني صار لهم زمان ما شافوا ذهب والماس من وقت ما رجعنا على بلدنا. ماريا مشتاقة لألموسة يا عمري، الموسى وذهب وماريا كثير كثير رفقات، كمان مشتاقين لهم كثير وزعلانين انه تيتا سافرت لعند ذهب والماس. يعني زعلانين لانه تيتا رح تسافر، وزعلانين لانه هن ما رح يشوفوا ذهب والماس. انا كثير بحب ذهب، هي رفيقتي. صح، ايه والله يا يسورة. تخانقتوا؟ ايه صح، احيانا بيتخانقوا بس كثير بيحبوا بعض لانه متعلقين ببعض اصلا. ايه والله. والله معك حق يا يسورة. كثير بتحب الموسى. لك ماريا نحن صرنا زمان ما شفناها لألموسة، بس احذروا شو في خبرية انه هن يمكن بعد فترة يقدروا ينزلوا لعندها لهون على البلد. ايه يعني هن ما رح يطولوا ان شاء الله. بس رح تاخذ معاها ذهب الماس ولا لوين؟ تجيبهم معها قصدك؟ لا هن وقت تكون امورهم ان شاء الله هيك متيسره بيجوا مع امهم وابوهم. هلا لا، اذا اجت تيتا ما رح تجيبهم معها. تاخذ مدرسه الدهبه ومدرسة ان شاء الله، بس لتخلص المدرسة ويكون الوضع تبعهم مناسب والاوضاع هون مناسبة رح يجوا اكيد، ورح نكمل حياتنا معهم وننبسط معهم ان شاء الله. رح يجوا بعد العيد ولا قبل العيد؟ ما بنعرف، لتخلص المدارس ان شاء الله. طب ياسر وماريا نحن ما سلمنا على المتابعين. سلام، كيفكم؟ إذا لسه ما حطيتوا like حطوا like، وإذا لسه ما كبستوا على زر الاشتراك كبسوا على زر الاشتراك لحتى دائما تشوفوا كل فيديوهاتنا. وكمان كبسوا على الزر الأحمر اللي تحت، كبسوا على الزر الأحمر بسرعة بسرعة، شو عم تستنوا؟ ياسر وماريا أنا مجهزت لكم مفاجأة، احذروا شو هي. حابين تعرفوا؟ احذروا شو هي؟ المفاجأة هي إنه بما إنه تيتا رح تسافر لعند ذهب وألماس، شو رأيكم نشتري هدايا كتير حلوين لذهب وألماس ونفاجئهم فيها؟ تروحوا؟ شو رأيكم هلا؟ قوموا نغير أواعينا؟ يلا بسرعة بلمح البصر. يا عمري شوفي ياسر شو تحمس، يلا بسرعة معنا تخليهم يحطوا like وتعالوا نروح نشتري هدايا حلوة. ياسر رح يشتري الهدايا لدهوبة وماريا رح تشتري لألماس. شو رأيك ياسر بهالفكرة؟ يلا كل واحد بنشوف ذوقه. ماريا اقترحت انه نشتري هلا اكياس هدايا. شو رأيك ماريا بهذا؟ حلو؟ وهي حطينا بسلة المشتريات أول شيء كيس الهدايا اللي بنحط بقلبه الهدايا. هذا لألموسة وهذا لدهوبة. شو رأيكم؟ شو رأيك ماريا؟ مو الزهري خليه لألماس والأحمر لدهوبة. والله يا ياسر ذوقك كتير حلو. شوفوا ياسر شاف هدول وحبهم كتير، نجيب منهم لذهب وألماس. انتم خبرونا بالتعليقات شو رأيكم؟ واو والله ذوقك يا ياسر كتير حلو عن جد. شوفي ماريا، واحدة لدهوبة واحدة لألموسة. طيب يا سورة رح اقترح عليك فكرة، شو رأيك نجيب هي لدهوبة ونجيب لها هدول الألعاب الأميرات الحلوين لألماس لأنها صغيرة بتفرح فيهم. ماشي. ماشي، ناخذ لها الزهري ولا الأحمر لذهب؟ نحطهم الصورة خلص اخذ لها الزهرية. ماشي لألموسة. فرجيني ماريا، حورية البحر والله حلوة كمان. ايه cute. شو بدي اجيب، هي ولا هي؟ شو ما بدك ماريا، اختاري وحدة بيناتهم. خلص ماريا حبت هي اللي شعراتها لونهم yellow. okay يلا خلينا نشوف هدايا كمان. وهلا جينا هون ويسورة شاف هدول الدفاتر قام حبهم، قال لي انه هيك ممكن يكون دفاتر مذكرات او شيء. شو رايكم انتم؟ خبرونا بالتعليقات. دفاتر مذكرات؟ مذكرات. ياسر حب ياخذ دفتر مذكرات. كلها هيك. شو رايك ماريا؟ والله فكرة حلوة. انا احب ماما وبابا، انا احب ياسر هيك. okay فكرة كثير حلوة. خلص اختاروا لهم دفتر حلو، واحد لدهوبة وواحد لألموسة. انا اخترت لهدول. فرجيني، واحد لونه purple وواحد لونه زهري. okay يلا حطهم بسلة المشتريات. يلا امشوا let's go لعند الالعاب. okay وانت كمان بدك منه، خدي واحد اليك. شوفوا هدول اظافير cute بيتلزقوا، بنحطوا. ما رح ناخذ لها هدول. شو رايك حلوة؟ تبع الاظافر. حملتهم ام ياسر عجبهم، قال ايه خلص رح ناخذ لها اياهم لدهوبه. هدول تبع الاظافر. ايه اظافر لدهوبه بتنبسط فيها. لا كثير صغار. اذا كنت جيب لها وحده هديه لألموسة. لا مو صغار، هن الاصابيع دهوبه مناح. انا جيب لها هيك. جينا على قسم الباربي وياسر لقى هدول ال cute بيصير حلوين وشافوا ال cute كثير. ناخذ وحده. ياسر شو بدك ناخذ تنتين؟ وحده لدهوبه وحده لألموسة. بس دهوبه كبيرة صايرة، بس دهوبه كثير كبيرة أكبر مني. لا ما لها هيك أشياء للصغار بس لألموسة. طب خلينا ناخذ وحده لألموسة. لألموسة أشياء للأطفال. معك حق، دهوبه صارت كبيرة على هيك شغلات، يعني صار بدها شغلات أكبر. صح أكبر مني هي. والله معك حق. خلص اختار أي وحدة، خلينا نخلي ماري. حط لها هي. خلص الصورة اختار هي اللي لابسة أخضر. ايه ماما. وحدة لدهوبة وحدة لألموسة. شوف يا شوفوا ياسر شو لقى. بما انه الدنيا هلا جاية على صيف، مراوح. شوفوا ما احلاها، والله كثير حلوين. هي بس الواحد يروح مشوار بيكون مشوي بيهووا فيها. هي ما بدها صحن ولا شيء، بس هيك. ايه والله ما بدها لا شحن ولا شيء. شوفوا شو خفيفة نظيفة. خلص okay، خلص okay الصورة حبيتهم انا، حطهم. يلا حطيها. انا لقيت هدول الاشغال كثير حبيتهم. ياسر شو رايك نختار لهم رسمه منهم وهن يصنعوها؟ كثير حلوه ومسليه. وانا كمان بيعلقوها بغرفتهم. شو رايك؟ ايه ما ايه نختار لهم منهم. اي وحده؟ نقوا لهم اول شيء الصوره، هون الرسمات محطوطين، نقوا لهم رسمه حلوه يحبوها. okay شوفوا في صورة أنا ساوية بتلا. شوفي هاي الصورة. أنا ما بعرف كيف ترتيبها. ساوية بتلا. أنا ما بعرف كيف ترتيبها، بس أنا حاسة إنها حتكون كتير حلوة. حلوة تبع الفراشات يا الصورة، خذ لهم هي تبع الفراشات، خلينا ننقي لهم رسمة ثانية. جينا لهون في عطورات حلوين. وفي هي وحدة لدهوبة، هي لدهوبة، هي لألموسة. خلينا نشم الريحة تبعهم بالأول يا الصورة إذا حلوين. كتير cute، بتجنن، منعشة فلة. والثانية فرجيني ريحتها. حطها بسلة المشتريات كمان يا الصورة. مامي تعالي شوفي هي الهدية بدنا ناخذ لها اياها لدهوبة، بس مامي هلا بس لحتى نشوفها وناخذ لها اياها ما حنرجيهم للمتابعين. فوتوا فوتوا يا اولاد، التعليقات شو بتوقعوا تكون؟ جبنا هدايا كثير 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 حلوين. شوفي هدول تبعات دهوبة، هدول تبعات ألموسة. يا الصورة حمل تبعات قال دهوبة، وهذا هذا الكيس فيه اغراض ألموسة. ياسر وماريا متخيلين شو رح تكون ردة فعل دهب وألماس بس يشوفوا الاغراض؟ لكن مفاجأة، خليهم هون، بدنا نحط كل واحد كل هدايا بدنا نحطهم بكيسهم. يلا يا اولاد. وهالهدايا الحلوين لدهوبة. جبنا لها مفتاح. هاي شكلة مفاتيح بنوتة حلوة، شوفوا شو cute، ومطاطات وشكلات، وهدول نقيناهم وانتم شفتوها. لا يا هدايا ألموسة. وماريا فردت هدايا ألموسة. أنا فردت. أنا بتوقع إنهم رح يحبوهن. ياسر خبرونا بالتعليقات، هدايا دهوبة أحلى ولا ألموسة؟ شو بتتوقعوا؟ أنا رح تطلع كثير. ايه والله هن التنتين حلوين. يلا خلونا هلا نطبقهم بقلب الكياس الحلوين اللي جبناهم. ايه هي عم تحط المثل تبع دهوبة. ايه ماما؟ بلا بيوسعوا ماما، لا بيوسعوا كبير. يلا خلينا نجرب. اول شيء رح نحط الهدية الكبيرة اللي هي هي. افتح الكيس منيح الصورة اول شيء. ايه ماما هلا بنحطهم اول شيء بالدور. اول شيء رح نحط هدايا دهوبة، بعدين رح نحط هدايا ألموسة. اتفقنا؟ يلا يا الصورة افتح الكيس منيح منيح. افتحه من تحت كمان ياسر. وبعدين رح نحط هدول، هذا الدفتر الذكريات okay كمان العطر، وكمان رح نحط الأظافير والدفتر الذكريات. شو كمان الصورة؟ okay وهي كمان. يلا حط لها اياها هيك، طبق لها اياها بشكل حلو. كمان هون ما في. okay يلا افتحي الكيس، خلينا نبلش نحط لها اياها. اول شي خلينا نحط لها، انتي طبقي لها. يلا افتحي لها الكيس منيح. برافو، يلا ماريا. حطيت كل شيء. يا عيني عليك يا يسورة. وهي صار كيس دهوبة، الهدايا تبعتها جاهزين، بقيان غراض الموسى. رح نساعدها لماريا. برافو يا طبقوهن. خلينا نشوف، خلينا نجهز لهم اياهم هيك على جنب لحتى يكونوا شو واضبين وجاهزين. ياسر كثير رح تنبسط فيهم دهوبة لانه هن رح يكونوا ذكرى منكم. بالفيديو انه دهوبة في الحيط. يا عمري يا يسورة، وينك؟ شو عم تعمل ماما؟ شو عم تساوي؟ أنا أكتب رسالة. عم تكتب يا عمري، أنا عم تكتب رسالة لذهب وألماس. يسورة جاب بطاقات هيك رسائل وحابب يبعث لهم رسالة لحتى هيك يقرأوها تكون حلوة مع الهدايا. يسورة نحن هلا بعد شي ساعة بدنا نطلع على المطار، نودي تيتي على المطار، تيتي بدها تروح لعند دهوبة وألموسة. جاهز؟ يسورة زعلان انه يودع تيتي لانه بدها تسافر لعند دهوبة وألموسة، هو مشتاق لهم كثير، وكمان زعلان انه هو كثير متعلق بتيتي، رح يشتاق لها كمان. ما بدي ما بدي. يا عمري هي ما بتطول عليك، يعني هي بس لانه كمان دهوبة وألموسة مشتاقين لها رح تزورهم ويشوفوها. بس انا كبير ما ابكي. لا ما بتبكي انت، لانه انت بتعرف انه هي ما رح تطول كثير. والله انا وصغير حتى سافر تيتي. إيه؟ صرت انا عم ابكي والله. كنت صغير. إنه من المرة الثانية حتى تسافر ذكرت اني لك شب كبير انت صرت. برافو عليك. تيتي على السفر مرة ثانية بدها تسافر، وبعدين تذكرت اني انا عم انت صرت تذكرت انه انت صرت كبير. انا ما رح ابكي. يلا يا سورة خلص رسالة دهوبة وألموسة لحتى على السريع نقوم نلبس ونروح على المطار، بعد شي ساعة بدنا ننطلق. خليها مفاجأة ولا صور لهم. ماريا بدها تختار لها لدهوبة هي الشكل الحلو، فرجيني شو طلع. يلا حطي لها اياه. يلا يا سهرة اطوي أول رسالة وحطها بهذا الكرت، لهون بدنا نكتب لدهوبة، هذا الكرت رح يكون لدهوبة. هدول الهدايا هن عبارة عن ذكرى حلوة من ياسر ودهب، من ياسر وماريا، لحتى نقول لهم لدهوبة وألموسة إنه كثير كثير نحن اشتقنا لكم. ودعت هيك لامعة وهي سالة للميلة لامعة. يلا ياسر بعت بوسة لدهوبة، بعتي بوسة لألموسة. يلا يلا وهلا تعالوا معنا لحتى نحط الاكياس الحلوة بقلب شرايط السفر. يلا الصورة وصلنا على المطار. ماريا وصلنا على المطار. يا عمري والله تيتي بدها تسافر، شو رح تشتاقي لها ماريا؟ انت وياه انت وياه انت وياه، تعال حطي ايدك هون، حطي ايدك. يلا يلا ماما مروشة. ياسر وماريا. مروشة زعلانة انت؟ عمري ياسر وماريا كانوا بالبيت رح يبكوا كثير زعلانة، بس طبعا بدهم يساعدوا تيتي. هون تيتي بدها تسافر من هون. لا تزعل ما تطول علينا. ما ازعل، بس انا كبير ما ازعل. انت كبير صح، انت رجال بطل. مروشة كمان. صح ماريا؟ ماريا تزعلي انتي؟ لا لا تزعلي ما تطول. يلا يلا قوام قوام خلينا نلحق الطيارة قوام. يلا يلا نلحق الطيارة قوام يا اولاد قوام. هيا هيا بسرعة، هيا وصلنا. يلا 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 جاهزين تشوفوا الطيارة؟ هلا بدنا نشوفها. ياسر هلا اللحظة الأخيرة، اللحظة الصعبة، بنودع تيتي. قوام بوسة وقلها تيتي نحن رح نشتاق لك كثير، ودعها. قوام قوام. الله يسلمك يا عمري انت يا رب. يا عمري يلا bye bye. شو بك يا الصورة؟ يا عمري زعلان؟ ما بتطول علينا. ايه لا تزعل، انت بطل شاطر. ليه؟ يعني الصورة انت بطل، انت كبير، ما رح تطول. قالت لا ما رح تطول جدا، بعرف هون حكي لدم. لا تخليها تطول عمكم. لك انه ما رح تطول يا الصورة. خلص يا الصورة، مو انت بطل وكبير، بس 15 يوم ان شاء الله قريب بتجي لعندكم. ما بتطول، ما بتطول، لا ما تبكي. هي ما رح تطول علينا ابدا، مو انت بطلة وكبيرة، رح تجيب لك هدايا كمان. يلا هلا بس نطلع من المطار رح نشتري كثير شغلات طيبة قبل ما نروح على البيت. جاهزة؟ لا تزعلي، okay؟ انت بطلة، انت يا الصورة، انتوا اثنين ابطال انتوا. فستان ماريا، شفتوا لي فستان ماريا الحلو؟ ماريا بتعرفي لهذا الفستان تذكرتيه؟ تذكرتيه؟ تتذكري وقت لبستيه انت والموسى؟ هذا الفستان واحد الك واحد الها. جابت لها اياها الموسى هدية. لك وين رايحة؟ لك مروشة، تعي تعي وقفي شوي، لسه ماما ما رح نطلع من المطار هلا، استني ليجي ياسر وبابا. وهلا ماريا لا تبكي، تكوني زعلانة. احنا راجعين على البيت بعد ما هلا يسورة وماريا بدهم تيتي. هاي الطيارة ودعنا تيتي وراجعين على البيت. دهوبة وألماس، ياسر وماريا بعتوا لكم أكبر هدايا بالعالم مع تيتي. جاهزين تشوفوهن؟ جاهزين؟ متحمسين؟ كلكم بالأول حطوا like وقولوا لياسر وماريا شكرا كثير على الهدايا. غمضوا عيونكم، غمضوا غمضوا غمضوا. 1 2 3 ترارارا. لحظة لحظة لحظة، لا تتخانقوا لا تتخانقوا لا تتخانقوا. ايوه جواتها في كروت ذهب. انت انو بدك، ال pink ولا الاحمر؟ الماس ال pink ولا الاحمر؟ pink. pink. تعالوا نشوف ال pink لمين. غمضوا عيونكم، غمضوا غمضوا غمضوا، نشوف ال pink. حطوا like بالاول، حطوا like كلكم، فجروا الفيديو لايكات. تعالوا نشوف الاحمر لمين. ذهب. ترى wow، معناتها ال pink لألموسة. لحظة لحظة لحظة، بالأول بدنا نقرا الرسالة. يلا ألماس، شو رأيك؟ معناتها ألماس أنت خدي كيسك ودهوبة خدي كيسك. استنوا استنوا، لا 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 لا، غشاشة أنت، غشاشة، غشيتي. لحظة لحظة، لا لا تطلعوا، لا تطلعوا، لا تغشوا، لحظة، لا تغشوا، لا تغشوا. ايه تعالوا بالأول نقرا رسالة ياسر وماريا. دهوبة طلعي رسالة. أنا؟ ياسر وماريا. أنا رح أقرأ. الموسى الحلوة كتير اشتقنا لك، ودائما بتذكرك يا أحلى ألماس بالعالم، بحبك كتير كتير كتير، من ياسر وما. أوه شكرا. بعطي لهم بوسة لياسر وماريا. اشتقتي لهم؟ ايه كتير؟ ايه. دهوبة وهي wow، دهوبة الغالية اشتقت لك كتير كتير، بتمنى اشوفك نقضي سوا اوقات حلوة مثل زمان، كتير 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 بحبك ياسر وماريا. على فكرة احلى شيء بالرسالة انها بخط يسورة. يا عمري عن جد، شوفي هذا خط يسورة. ايه لكان صار يعرف يكتب رسائل. كتير شكرا يسورة وماريا. يلا هلا جاهزين؟ جاهزين؟ بدنا نحتفظ بالرسائل، ويلا اول شي نفتح هدايا الماس. شو رايك؟ يلا ورجينا الماسة، ورجينا. wow باربية كتير حلوة، شكرا. wow شو هالطاقية الحلوة، بتجنن. لحظة لحظة، جربيها جربيها، كتير حلوة الماسة. مو هيك دهوبة؟ wow بتجنن. شكرا يا سورة وماري، عن جد حلوة. انتو شو رأيكم؟ خبرونا بالتعليقات، حلوة ولا لا؟ بس بتجنن. شوفي وشوفي كمان. wow حلوة كمان هي من حلمي. حلمك من زمان. لحظة لحظة لا تطلعي غيرها لنشغلها. لحظة لحظة، حلمك من زمان. دهوبة عم تساعد الماس. لحظة نشغلها. وترى حلوة كتير حلوة الحورية، عن جد كتير حلوة، بتشبهك الموسى مو هيك؟ قد ايه بتعطوها من 10؟ خبرونا. اوه الماس لسه كيسك مليان مليان. يلا يلا ورجينا الماسة. اوام اوام، wow شو حلوين. wow شو هاد؟ دفتر الوان واستيكرات بجنن، كتير حلو. شو الماس؟ شوفي هاي، هي مروحة، هي مروحة من الشوب، حلوة. لك كأنه دهوبة عندها مثلها ما. يلا شوفي كمان، طلعي طلعي طلعي. wow لسه مليان مليان. لا لا الماس، لا الماس، لا تغشي. okay يلا. wow مطاطة، انتو شو بتسموا المطاط؟ نحن في عالم بتقلها مغيطة، مو هيك؟ ايه. يلا انتو قولوا لنا شو بتسموها. wow وحدة احمر، وحدة ابيض، وحدة وردية. شوفي كمان، طلعي طلعي، ما شاء الله شو كتار. wow دبدوب، شو حلوة دهوبة. أموتة كيلة. ايه شكلك مفاتيح بنوتة بتشبهك. شوفي wow الماس، شوفي شو حلوين المطاطات على شكل شنطة. الماسة، الماسة على شكل شنطة. شو هاد؟ عطر، عطر باربي. تعي تعي بالاول نشم ريحته، شو رأيك؟ تعي تعي نجربه. الله الله، عن جد حلوة كتير ريحته، شوفوا شو حلو. wow حلوين الماس. في لسه لسه مليان. صراحة ما كان بدنا نشتري عطر بس ما اشترينا. عن جد شوفي كتاب دفتر، يا الله بجنن عن جد يا يسورة. ومطاطات واخر مطاطة ومطاطة كم عن جد كتير حلوين. مو هلا دور تبعات دهوبة. لحظة بالاول شو رايكم نعمل تحدي غراض الماس ضد غراض ذهب، وانو احلى المتابعين هن الحكم بدهم يخبرونا بالتعليقات. يعلق شعره، يلا فكي فكي فكي. وهلا جاهزين لغراض دهوبة. الماس انتي رتبي لنا اغراضك على الطاولة لنشوف شو عندك. wow شو حلوة عن جد كتير حلوة. هاتي لقلك من وين؟ ايه هون في زر. wow عن جد حلوة. انتو قولوا لنا انو احلى، تبع دهوبة ولا تبع الماس؟ بس والله التنتين حلوين، التنتين كتير حلوين. تبع هيك دهوبة كتير cool ما؟ عن جد. يلا شو كمان؟ wow في مروحة. ايه في مروحة كتير حلوة. حلوة ما الموسى عندها منه. شو كمان؟ في كمان عطر. عطر تبع الماسة pink، تبع دهوبة purple. اطفيها تكرمي. كتير حلو عن جد ما؟ ريحته علكة. كتير حلو. كمان في عندي انا اظافر دهوبة اكيد هن بيعرفوا دهوبة شو بتحب. كثير بحب الاظافر كثير، شكرا عن جد كثير. وفي كتاب مثل تبع الموسى بس تبعك purple. ايه اتركي لنا الكبيرة. شو بتتوقعوا الهدية الكبيرة؟ خبرونا بالتعليقات. wow عن جد حلوين وردات. شوفي كمان شكالة نفس تبع الموسى بس تبع الماس baby pink، تبعك pink. كتير حلوين. wow عن جد حلوين هدول كتير cute. وفي كمان هدول ولون تاني. يا الله يا سورة وماريا. وهدول نفسهم دباديب. وفي هي كمان، وهي كتير حلو دفتر اشكال. شو كمان؟ لا لا تخانقوا، لا تخانقوا. طيب ما في قرنة. ما في قرنة؟ يلا شو كمان؟ شو كمان؟ اوه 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 اوه. لا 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 لا، زعلت زعلت زعلت. لا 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 لا، قومي قومي قومي، لا تزعلي. طب خلاص قومي نتصالح، قومي نتصالح. بس لسه في هدايا. يلا يلا ورجينا. وهي wow شو حلوة. شوفي فيها مطاطات كبار وصغار ولقاطات. شو كمان؟ هلا الهدية الكبيرة، جاهزين للهدية الكبيرة؟ وهلا حطوا like بالاول، اللي ما حط like يحط like لنشوف الهدية الكبيرة. انت شو بتتوقعي؟ شو بتتوقعي بالاول دهوبك؟ شغلة على شكل مالا ميدي. شكل شو؟ مالا ميدي. شو يعني؟ هي شخصية. ها شخصية، اللي بيعرف شو هي الشخصية أنا ما بعرفها، أول مرة بسمعها. اثنين ثلاثة. عجبت طلعت مالا ميدي. wow كثير حلوة، كأنه مراية. ايه كأنه بتجنن. شو رأيك نركبها؟ شو بدك إياها؟ انت احزري شو انت إلك الطاقية، الطاقية كثير cute. زعلتي؟ خلص، شو رأيكم بتحطوها بغرفتكم وبتشوفوه بحالكم انتو التنتين؟ okay يلا تعي نركبها، هاتي. وهلا دهوبة الله يرضى عليها رح خلت الماس تشاركها. ورجينا ورجينا المراية، عن جد بتجنن. امسكي امسكي الماس، اسحبي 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 هذا ذهب. okay okay الماس، الماس افتحيها. wow شو حلوة، شوفوا شو حلوة، ولا قاعدة. الموسى انت ركبيها على القاعدة. اوام yes، wow شو حلوة. وهلا هيك اغراض الموسى ودهوبة، لا تتخانقوا وبتتشاركوا انتوا الاثنين. شو رايكم بالاول بالاغراض؟ كثير حلوين وبجننوا عن جد وكثير كتار. بدنا نقول لهم لياسر وماريا شكرا، وكثير حلوين وبجننوا. وانتوا قولوا لهم لياسر وماريا شكرا وبنحبكم كثير. حطوا like ولا تنسوا ما تحطوا like، وخبرونا حبيتوا اغراض ذهب ولا اغراض الماس، ونحن كثير اشتقنا لكم. يلا bye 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 الماسة. شكرا ماريا. شكرا ماريا. شكرا ياسر وماريا، بنحبكم كثير.